بالتحديد من السيزون الثالثه نتاع الساغا اكاديمي واللي خرجت الغناء في 2003 ان فيت الساغا اكاديمي نعيشوا معاها بلوزيور هكا سونساسيون بلوزيور مومون مزيانين كيف لا بامبا. احنا مازلنا معاكم بالليزيموسيون حتى الماضي ساعه نتاع الليله. حكيت على لي زيموسيون، حكيت زيد على لي سونساسيون، موجودين لهنا ديما في موزايك باي نايت وموجودين زيدا في انستغرام. ضيفتنا الليلة في انستغرام هي مصممة أزياء وعرفتوها في برنامج اضحك معنا ككرونيكوز. ضيفتنا هي يسرى العايدي. مرحبا يسرى. يعيشك. شحوالك؟ في فورمة؟ في فورمة. باهي قبل كل شيء خلينا معناتها نعرفوك للعباد أكثر. شكون يسرى العايدي للناس اللي ما تعرفكش؟ Je suis une jeune femme tunisienne, أول حاجة. Logiquement, Fashion designer, entrepreneur, j'ai ma propre marque. و voilà. واضح. السنة شفناك في برنامج اضحك معنا في الورتاني تجربة جديدة بالنسبة ليك. صحيح. أما كانت تجربة قصيرة يظهر لي، شفناك مرتين بالحساب. أي تجربة حلوة ياسر وقصيرة كما قلت. استمتعت فيها برشا، تعلمت فيها برشا حاجات وكانت ياسر حلوة. داكور. علاش عيطولك؟ علاش عيطولي؟ نسألهم. علاش معناتها إذا كان كل واحد مثلا عنده الفالور اجوتي نتاعك، أنت شنو كانت الفالور اجوتي في الإميسيون؟ الإميسيون؟ حسوا إنه أنا يمكن نزيد حاجة للبرنامج فاستضافوني ويعطيهم الصحة. كانت معناتها فرصة ياسر حلوة وإكيب حلوة ياسر زايدة. داكور. ما عيطولكش على خاطرك مزيانة؟ اللي نتصور. على الفيزيك نتاعك لا ممكن. فما تبارك الله التونسيات الكل مزيانات. مي نتصور انت معناتها عيطولك خاطر قالوا يسرى معناتها مزيانه خليني نجيبوها وكيك معناتها نشوفوها خير. هذا تحليلك؟ لا مش تحليلي، قلت انا لعل هكا. لا الجمله سيتي بالكا. مي علاش وفات؟ علاش وفات؟ خاطر بحكم خدمتي كان عندي ديفيلي دو مود في باريس. دونك اضطريت انه نختار، فاخترت الدومين اللي نرتاح فيه ونحبه اكثر. داكور. ديفيلي دو مود اللي هو من المارك نتاعك، مشيت المارك نتاعك اسمها واي كوتور. واي كوتور. احكينا عليها اكثر. على سميتها واي ولا ما فهمتش؟ علاش؟ هي في عديت واي يطرح سؤال. على خاطر يسالوني برشا علاش واي كوتور. علاش؟ خاطر il y a beaucoup de why, il y a beaucoup de pourquoi. En même temps, c'est la prononciation de Y en anglais. Donc هكا combination. C'était un mélange معناتها اللي حبيت تقترحوا على العباد. بي لا باسيون هذه بالمود والكرياسيون منين جات؟ ملي انت صغيره؟ ملي انا صغيره اما ما كنتش مكتشفتها. داكور. وشنو ليليمون ديكلونشور اللي كان موجود باش تقول تاع خلي نعمل الماركه نتاعي؟ En fait أنا تربيت فيها الحكاية هذيا خاطر ما كرياتريس كيف أما تعمل tout ce qui est traditionnel tunisien. ونشوف كي كنت صغيرة لي ديتاي القماش الطريزة وكل شيء عرفت. أما من بعد قريت حاجة أخرى كومبليتمون. كي كملت قرايتي عملت administration des affaires. كي كملت قرايتي قلت لا سي با سا. سي با سا. سي با موا معناتها خلينا نعمل حاجة كيما غوسامبلي أنا. اكزاكت. اي سيتي سا. قلت خلي نعمل الماركة نتاعي. وما شجعتني برشا معناتها دايوغ نشكرها ولقيت كل شيء حاضر عرفت ركبت على الثورة. داكور. كل شيء حاضر لو تيران موجود. بي كيسكو تو بروبوز انت في الحاضر هذه؟ شنو تو بروبوز معناتها لي تيب دو فيتمون لي تيب داكسيسوار اللي تقترحهم لشكون ديستيني الماركة؟ ديستيني لأي امرأة تشوف روحها في واي كوتور. داكور. دونك الماركة اللي خليتك زاده نشوفوك موجودة في الفاشن ويك سيتي en 2017 hein? أي. Et c'était comment معناتها défilé هذا؟ C'était j'ai participé à la Fashion Week تونس. OK و c'était très bien. وشوفناك زاده في فرنسا في بيت. أي événement مش بيبليك معناتها بريفي. الديزاينرز نتاع المغرب العربي الكل شاركوا فيه وكانت تجربة ياسر حلوة وإن شاء الله très bientôt عندي ديفيلي واحد اخر. العباد اللي تحب هكا تعمل اون مارك دو فيتمون ومغرومه شنو تنصحهم؟ شنو ننصحهم؟ اعملوا اللي تحبوا عليه. احلموا اخدموا الخدمه اللي تحبوها سورتو خاطر كي تحبوا خدمتكم تكملوا فيها وتنجحوا فيها. داكور. الانستغرام تاعك فيه 66 ألف ابوني. بالنسبه لمصممه ازياء يظهر لي نمبر صغير برشا. صغيره ما عجبني برشا. انت لوبجيكتيف نتاعك من الانستغرام تاعك سي كومونيكي مع العباد دونك باش توريهم العباد. سي فري. انا يمكن 66 ألف شويه. يمكن سي ما فوت زيد خاطر انا جو سوي با ترو اكتيف
دونك واللي موجودين يكفيوا تبارك الله ونوجه لهم تحيه ديجا. ممكن زيد اللي انت تشيرش لا بيرفكسيون اكثر من لازم. اكزاكتومون لا كاليتي اكثر من الكوانتيتي. مثلا في الانستغرام تاعك تلقى دي شوتينغ. اسماعيل انت تعرف لي انا نجم فاسيلمون غدوه يكون عندي 200,000 300,000 نجم كيما اللي عاملين توا الكل يشريوا الفولورز. كيما شكون يشريوا لي فولورز؟ لا مادام قلت لك كيما فما عباد. فما عباد عاملين، فما عباد يشريوا، فما عباد تعرفهم انت هكا في تونس. اجا شوف الكومنتس، اجا شوف اللايكس، ماكش باش تلقى شيء. ما تعباد ما همش اكتيف معاك، فهمت؟ انا اللي معايا مكفيني محليهم يهبلوا ديجا تبارك الله ومانيش خالطه معناتها. فهمت؟ ماكش خالطه تفاعل معاهم الكل. اي اما لا نوعدهم نرجع تري بيانتو معناتها اكتيف ونجاوب معاهم ونتفاعل معاهم اكثر خاطر مقصره شويه. داكور. يسرى العايدي على انستغرامك زاد لاحظت اللي فما غياب كلي وتام لحياه عاطفيه، والا خليني نقول زاد هكا العائله مش موجوده زاد. الانستغرام تاعك تو الكونسوا كنقولوا احنا موديل نتاع باش كومونيكي بيه للعباد، والا سامبلومون هذاك موجود يسرى هذا الفيترينا نتاعي لا اكثر لا اقل؟ لا هو مش فيترينا، مش لازم اون بارتاج كل شيء راهو في الانستغرام، مش هذيك الحياه الحقيقيه معناتها. عندي برشا حاجات نعملهم ورا الانستغرام، فهمت؟ العائله والفي بريفي وكل شيء يظهر لي مش لازم نحطه، ويظهر لي ما يهمش الناس. نتصور فما عباد تحب تعرف اليوم العباد تتسائل تقول اسكو عندك شكون في حياتك ولا لا؟ لا ظاهر اللي عندي شكون معناتها انا جو بارتاج سا سور لي ستوريز اي تو. داكور. فهمت؟ اما لا بوبليكاسيون باش يظهر لي زين باش تحط على علنا ما تحبش بيه. ان توكا انا يسرى ماذا بيا كان ندخل معاك اكثر في اسئله عميقه. حياتك العاطفيه كيف ما حكينا غامضه. اوكي. هل صحيح انت تعيش قصه حب مع امير خليجي؟ اسمه امير مش امير خليجي. الحكايه فما اشاعه تقول هكا دور اللي انت معناتها فما امير خليجي. انا مطالبه باش نجاوب. ليه بون اسمه امير الحاجه باهيه ويظهر لي امير خليجي زاد معناتها. اوكي هما الناس فهموا بالغلط، اما هو اسمه امير، خليها هك خليها اسمه امير بها ما ماهوش امير من الخليج ولا حكايه. خاطر من بعد هكا تشوفناك في الباساج نتاعك في ديما لاباس مع نوفل الورتيني، العباد هكا قالت يظهر لي امير خليجي وامير خليجي وبدينا لوجو هكا وشكون. علاش بالك شي امير من موناكو؟ ينجم يكون. علاش خليجي؟ انت تقول من موناكو دونك من موناكو. لا ما نجمش نجاوبك سامحني اسماعيل، سي بريفي كمان. باهي معناتها ماهوش امير من موناكو دونك. اما نرجعوا الامير من الخليج. اسماعيل ليه ما قلت نحبوا نعرفوا معناتها ذا برنامج اسمه فترة الصراحة. لا اسمه انستغرام. اي غرام باش نتغرموا بانستغرام مش فيه زاد هذاك اهو ان شاء الله ونحاولوا نحلوا ان شاء الله. دونك امير خليجي لكن ما تحبش تعطينا اكثر تفاصيل. شكرا. امير خليجي لكن ما تحبش تعطينا اكثر تفاصيل. به ابحاثي زاد قالت لي في رمضان السنه كنت باش تمثل في سيتكم الهربه. اي لكن ما شفناكش. ما كتبش. انت ما حبيتش ولا الدور غير مناسب؟ ان شاء الله فرصه اخرى. فرصة أخرى. شنو هو الدور اللي كنت نجم مثلا في رمضان السنة نشوفوك فيه؟ أنا مانيش ممثلة. اكتشفت إنه يمكن نجم نكون ممثلة، أو عجبتني الحكاية بالسكتش اللي عملتهم في لاباس، وهذا اللي خلاني عملت كورسات تمثيل. داكو. وهذا اللي باش يخليني نعمل مسرح. دونك حسيت إنه نجم نعطي حاجة أما مش ممثلة. فهمتك. مازالي برشا وقت باش مازالك برشا. وزاد نوفل الورتيني سالك في برنامج ديما لاباس نسلموا عليه على الاخر. قال لك شكونه ابن خلدون؟ اي جاوبت شعر. باهي شوف فماش واحد ما قراش مقدمة ابن خلدون. اي مال انت كيفاش جاوبت شعر؟ تراك الله على فكرة ابن خلدون عمل شعر. باهي اي ما كيفاش نجم زاد نسمي لك 200 اوتور زاد نقول لك ينجم يكتب شعر وكل شيء، لكن كي نقولوا ابن خلدون مؤرخ والكلنا نعرفه، ما على غالب لحظة تراك تصير مش ممكن تاع ثقافة معناتها ولا حكاية. قلت لك ما فماش شكون ما قراش مقدمة ابن خلدون يظهر لي معناتها كلنا حتى إذا ما قريناهاش سمعنا بها. فهمت؟ لا ما مش ممكن. باهي هل الثقافة عندك مش مهمة إذا كان أنصباز هكا؟ أكيد مهمة. كيفاش؟ على خاطر إذا كان عبد معناتها ما يعرفش ابن خلدون ولا يدخل بعضه في التراك معناتها سي اون ايفيدونس تاك ريفليكس. ابن خلدون على المجتمع مؤرخ اللي تحب ريفليكس. أما عندك ألف حق. غلطة. داكور. اما مش قله ثقافه. مع انه واحد كل يوم راهو يتعلم وكل يوم يتثقف. اليوم مازلنا نتعلموا لكن انا كومونتيريت العباد علاش انا معناتها عملت الاستنتاج هذا من كومونتيريت العباد اللي موجودين وقتها في الباساج نتاعك. دونك تلاني معناتها يافي بليزيور كومونتير
مانيش باش لا نقرا كل شيء. عندهم ألف حق في هذيك هو خاطر راهو كان باش نقعد انا نشوف كلام الناس مشكله خاطر ديجا هاني حلقتين وعملوا هيترز يسرى هيترز فبرشا عليا هكا اما في البوان هذه عندهم ألف حق. اسكو انت معناتها صنعت دي هيترز؟ اسكو يسرى اليوم عندها علاش معناتها تصنع دي هيترز؟ انا والله ما نعرفش علاش. ما فماش شي حاجه كون دوا انفي اليسرى ولا نغيروا باليسرى ولا نغيروا؟ ما فماش علاش معليش معناتها سي دو لا ميشونسي غراتويت معناتها احنا نقولوا باهي اوكي خليها هكا. اي خليها. هل عملت عمليه تجميل؟ لا عمليات لا اما ليا بروحي شويه بوتوكس شويه بوتوكس داكور باهي. لا ما عمليات لا وكي نحتاج وينات. علاش لا معناتها بوركوا با. لا مانيش ضد. على الموقع الإلكتروني لجريدة الصباح نهار 23 جانفي 2019 قريت ارتيكل مكتوب فيها وباش نقرا لكم دايوغ اللي يتفرجوا فينا على الباج نتاعنا لايف ميوزيك كولتور باي موزيك فيمي نجموا يدخلوا توا ويتابعونا على الباج نتاعنا باش نقرا لك الارتيكل. خطفت مصممة الأزياء التونسية يسرى العايدي كعادتها الأنظار خلال آخر جلسة تصوير نشرتها عبر حسابها الرسمي على موقع تبادل الصور والفيديوهات انستغرام. يظهر لي لهنا فما عباد تعمل دي كونستاتاسيون ولا معناتها استنتاجات. شنو هي الحاجه اللي باش تخليهم يكتبوا ارتيكل على معناتها شويه تصاور على الانستغرام تاعك؟ شنو تقول انت مخلصتهم عندك؟ معليش ليه خلصتهم انت معناتها باش تظهر نصور برشا عباد باش يراو معناتها بوبليكاسيون كيف ما هكا ارتيكل كيف ما هكا يفون سو بوزي لا كيسيون علاش؟ لا بالك شي العباد يلابريسي لا كاليتي وكهو انت كيما شفت مجموعه الصور التي نشرتها يسرى لاقت اعجابا واستحسان متابعي يسرى الذين اكدوا انها تختار صورها بعنايه فائقه. فما حاجه غلطه في المعلومه. ويسرى العايدي قررت خوض تجربه التمثيل خلال الفتره المقبله بعدما تلقت العديد من العروض الدراميه والسينمائيه. كلام صحيح. عندك جديد اليوم في السينما ولا التلفزه؟ ان شاء الله باش شنو هو جديد؟ ان شاء الله في مصر. اي هي شوف اقتراح جدي مازال غيان ني كونفيرمي مازلت نخمم مازلت نشوف اسكو اي ام ان ولا دونك بي كي كتبت يسرى العايدي على جوجل خرجت لي الحكايه هذه. اول حاجه تخرج لي موسيقى تخوف اما ما تخافش معناتها زعما شنو الرعب؟ ما تخافش. المراه التي خلعت كيم كارداشيان عن عرشها على انستغرام هي عربية. إنها تونسية يسرى التي حصلت على درجة 9/10 وفقا لبرنامج جولدن راسيو الذي يقيس نسب جمال الوجه بينما حصلت كارداشيان على 8. وكانت يسرى صنعت حالة فريدة على انستغرام تخطت بها كيم. اسكو اليوم انت عندك ريفاليتي مع كيم كارداشيان ولا اسكو انت اليوم نجموا نعتبروك ازين من كيم كارداشيان؟ الحكايه ذي اللي خرجت على موقع ام بي سي هكا ولا لا؟ صحيح. شنو الحكايه؟ شوف انت توا الكلام اللي قلته تكتب وقريته انا كيفك بالضبط كيف ما هو لا ليتر. اي نعرف. لكن فما شكون يقولوا معناتها صارت نوع من الفبركه ولا حكايه هكا معناتها سايتي محركه منك انت الحكايه. شكون فبرك؟ انا قمت في الصباح نلقى الناس عاملين لي تاغ على الباج فيسبوك نتاع الام بي سي معناتها كيف الناس الكل. دونك وين الفبركه في الحكايه ماني شايفه. اون بلوس هوني نحكيو على جمال الوجه اوكي ماناش نحكيو على حتى حاجه اخرى ديجا. اسكو تعتبر روحك ازين من كيم كارداشيان؟ ازين نشوف انا نشوف نساء الكل مزيانات. اسكو تعتبر روحك ازين من كيم كارداشيان؟ نورمالمون عبد يقرا معناتها الحكايه هذه ايفا سوديغ انا ازين. كل وحده مزيانه على طريقتها معناتها. نجموا نقولوا على كيم كارداشيان معناتها العرب هكا نوعا ما قالوا. دونك هذه انت معناتها توافقها؟ قالوا انا ما نوافقهاش برشا فهمت خاطر شكون تعتبرها كيم كارداشيان العرب مال؟ مش لازم نعملوا نسخة من كام لا عرب ولا غير عرب فهمت. كل واحدة مزيانة كل واحدة تخلي تفسر زينها على طريقتها. لازم ننسخوا هذه كام عرب هذه كام آسيا هذه لا أنا مانيش كيم العرب ديجا ولا كيم تونس خاطر فما ناس يقول لك شبيهة كيم متاع تونس لا ما أما ما لازمش معناتها نغلطوا خاطر كيم از بزنس وومن ناجحه برشا حتى حد ما ينجم ينكر هذا. دونك انا من طموحاتي اني نولي كيما كيم في البزنس بيان سور. ان شاء الله علاش لي اون توكا فرحان برشا اللي كنت ضيفه نتاعي اليوم في انستغرام. انا فرحانه برشا سيتي مومون مزيان برشا عشان مع بعضنا. سامحني كان هزيتك كل مره في دي تورنيون ديجا الموسيقى تخوف فهمتي بس سيتي او موان هكا لحظات نتاع صراحه تعرفنا عليك اكثر يسرى. ميرسي بوكو ان شاء الله في فرصه قادمه اون توكا نتقابلوا احنا شويه خير من بعد الاخبار. يلا بلايص كما يا